الآن الكلمة للسيد خالد تزرات. تفضل. الزول في الأول. السلام عليكم. الساقين 10 ديسمبر 2017 ذا سمكتين لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم سليغ ديال البروجي دي فكا ماس انا غلاف نتخدم تكسمورس الجزائر داين راه دياوين اسفرح يخرج المزيان راه يسير من ازكا ادفغن كفاس الحبوسي وكن ادي ديرن غاسا كاين لا الحريص في اللاسن فياكين كيني مسلاي غد إماس أسلواي نغلاف نتغذمت ماس طيب لوح شكع غاز تبرات فيوني المزيان شكع غاز تبرات فيوني المزيان ان لا كومين نتزملت قلاولين في كايت يقلانا ساقي ذي الحبس يقسع داين يسقواسن الحبس يسعى توا شولت تير المزيان تقشيشين تير المزيان تمطوسيس وريسعي لا باباس ذا مجاهد يموت سموت يما سموت نوات نيس الساقي توا شولتيس تنطرطاس نشكاز تصبرات الناس الى قسمورس الجزائر اتموقل السيطن الحنا الوراويسي وكنا زكا وتنقار انت راه تواشولين تمورس الجزائر فياكي وسنه قد الدنا كناس دعاو صبرات السلام غادي يولي المزين روا خميس ايوا كانت الدوكل تواشولتيس ايوا كان داغن اين يقلقن فلاسات يخدم ايوا كان وتفرق راه تواشولت تمورس الجزائر مساس الواعي دوكلنا الا نداكي صبحا تشور لا سال تورا تنتيلمت ذي الصبحا اتاسو مسلايد سليغ فين يعنان أين دينا ترامب فين يعنان القدس أنشتاقي سي دي بوزيسيون دو برانسيب نكوني سي الجزائريين سي دي بوزيسيون دو برانسيب نسعى فين يعنان ثالوث من بالستين ماشي الساقين راه نعيود يالتي كلت نسحما وثاب ندير نكوني نسعى دي بوزيسيون دو برانسيب بارابور ارسل مسالت القدس نعرف مسالت كويداين نعرف مسال النظام فياقي نكوني اد نقاريني كفاكا دي خم ترامب زاين يعني نعفاس نمزرو نزرفان قمزانا على ليشال مونديال فياقي وسنتعمد على لا معنى مساس الواي مساس الواي دايور الصباح كي طاس الكواضي ولا نكوني هكا تاكرا قال الكواضي دي قيم في الطوابل يمثالن يكسوثورن ولا شيثن انشتاقي قرغد ايوا كنا ديني نكوني نسوثور نكوني نتقدر نكوني نبغادي لي وانشتا لا معنى الساقي لو 10 ديسمبر l'anniversaire de la déclaration des droits de l'homme déclaration universelle des droits de l'homme الساقي مشيت ثلاث مورتنا ثورة هكا ودنهضر راه في ترامب ودنهضر راه في القدس انشتاقي نسعى دي بوزيسيون دو برانسيب اي لي بوزيسيون لي زافير اترونجير الجزائر يعني نشتا زين يفنن اما في الصحراء الغربيه اما في فلسطين اما في النظام ولا يغار لا معنى نسيد اقلي تواليغ لي ديبوتي دو افلان تواليغ جبهه المستقبل يعني الممليح نكينين جبهة المستقبل تواليغ لو شيف دي جروب بارلمونتير دو افلان تواليغ لو شيف دي جروب بارلمونتير دو ار ان دي لي ديبوتي دي زوتر بارتي دي الجزائريين لا نكونين ماشي دي الجزائريين دي الجزائريين كنمان لا قال البرلمان الجزائري ماشي قال اليمنيين لا ماشي قال دمشق ماشي قال العراق قلا قال الجزائر نكونين السوثور هذه توقدر وجدوذ بالستيني لخاطر ذا جدود ذي مذانن لخاطر ذا مثلا غير نسلمن دين نسلمن لا اله الا الله محمد رسول الله ايوا شو قمين فزان اول خنوات قارم الجزائر الامه العربيه نكيني اوكي غراك الامه العربيه نكيني مثل الجزائر نكيني مثل تيموزغا اوكي غارا ايوا شو يلتيكل تايغار سفهم سيد ذا شي تبغى ماذا تخدم تبغى ما نقاد تبغى ما نقاج ونتقاد جوارا انا قاد نكوني ونتروزور نكنو ذا شي تبغى افاياكيا السوتورا قمضبرني كذرني لندا قمضبرن الدوله ارثد سيركوا ريمو كان نسن ارثد امان ريمو كان نسن ينسد باللي اساكي لي بوزيسيون للجزائر تواكسنتد زرمان دانو زريمارا لا بوزيسيون للجزائر في بالستين انك سيتي تكثم من الشهداء يوتلنا في ثمورتنا نكوني
وانت عمي دار تمورت تستعمر تايض باسكو تستعمرها فرنسا في القاع نكونين في الكيت صرصات فيقول عمي دار ساقين بالستين تسوعفاش نغسى مورس النظام ماشي لا خاطر ذا عرافن نكور اللي غدا عرف ورتي اللي غدا عرف الى قايف قدرم زي مليون الجزائريين ايوا شكاكي ايوا شكا ايوا شكا الدين وقاذا شي غار السفوغ مد الدغل قولاون الجزائريين الساقيه زي فكايف زي باتنا زي باتنا زي فكايف زي باتنا زي سيزي وزو دي الجي ادنا سن مارشي دي الجي ادنا سن مارشي دي الجي ولازم نكون نبغى غسل ديمتي كوران الجي مارشي قال 14 جوان ورزق تجي مدنا ليه ادنا سن مارشي وكنا نسوتر ايوا كنا ديفغ القانون ايوا كنت مازيغ تتوغالا تغرني الجزائريين اكو كوكال تمرسل للجزائر اي غار اي غير انت يدي هادي نقا باش انت يد اي غير نقرا تعرف وياض نقارنا لتمازيغ اي غار اي غار محسوب الشاور مي ما تنغرنا خطير تحت ممتيد فلانا الساقيه الا قد يدوك الوكذوذ الجزائريين الا قد دوك التاكمات مي تاكمات ما تنكيني تكماك اي تقضاشر كتيني ما تيكماك كماك اليمن نكيني كما ذاكيا اي غار نتقدر اليمن نتقدر ويقادينا نتقدر كل بوبل دي موند مي نو سوم ان بوبل ليبر ان بوبل الجيريان ان بوبل امازيغ nous sommes fiers d'appartenir à ce grand peuple vous mettez en danger l'Algérie et les générations à venir شفوت سود مدين نديريه اقليه يراول قميت في زموال الامه الجزائريه الامه العربيه داكور جو سوتيان لا باليستين ايوا شي يساوي ضمي غردينا nous soutenons les Palestiniens parce que les Palestiniens veulent la liberté هذا عرف نقفل بالستين لو كان يدوك لناكم الدن وما قال نحليت نكون نتوالي باللي اكني نحر الجزائر صرصات يقلق بالستين تتفافريزيس وتنغي اون طونك بوبل امازيغ nous allons soutenir tous les peuples au monde فرانتي اللي نسن ماشي على يوان فايقي ماسس الواي المجاهد بواحد جا يتقدر غطاس هذاك ديني غسا دافا السفوس نون اين تزران كلا بيان كلا الواد فينونسي عدان اي ديني مانيبيلاسيون اي ديني مخاطي شوط الا شوط يرنا مي الا ووال باللي وتعدي ورا الا ووال بلو تعدي ورا الساقيني مزان فغن سي بردان انك فرحه غمد فغني مزان سي بردان زرا ما يغار باش تزرم باللي او يقروك ذوذا مزيغ البترول ما يصوب دا ديالي اكفر ما يوثدا ذيكاو مولاش امان يقاس دليل سي تمازيغ سنغ مسروح ولا شواتي ديالن افايا نكوني ذا الراويس اي ركاز نفي لاوين تمرسل للجزائر الى قاسن في كازان لكن يقارن ميسا عراف تليفون باون ارا صغر مكنويس يا مازيغ صغر متفي شي فينا نسدوك الجزائر وتنسنرنيا التمازيغ التمازيغ ماشي لغه الجنه تمازيغ ذي اللغه رايرن للجزائر ذي الجنه سيموس غاد ذي السراير الجزائر ذي الجنه حتى هو ولا ندينير نكون طونك ديبوتي دي فرون المستقبل نفكايث اثني ووال نكداي وندنير ازكا تسرم لي مارش لفكايث اتزرم لي مارش عند النظام انا مارشي بارتو الى قدا مرتاقي اتزر انسي دكا اتزر ساني تسدو الواقي ذا ولا راون دينير في حال ما هداه كاع ديك الكواغض في حال ما وسع الدربوكا في حال ما سرساد الكواغض الزاتين في حال ما خذ ما غد في حال ما خذ ما غد اكاشني بلي سوتونيغ وين وين مي فراكس قلت تسكسن نكوسي غد الديغ دوليو ذولي مزيغن سمور ساقي تمور سنسن الى قد سنسنرني الى قد دوكل افاياكي هاكن سينا وين نزران الزرم غاس ما درغلم ما يقول ديوني شفان اديني لله نكون دي السفام اسا هو واليو واقي زوالي وماشي زوالي نقالو مازال الخير الزال شكرا السيد خالد أزهر.